مور كل انجاز باينه راح تكون كاينه قصه، وقصتنا في وكاله شهراتي بدات بفكره بسيطه. صبنا مشكل في السوق الجزائري وهي الفهم الخاطئ للتسويق الرقمي. الناس كانت تشوف غير في الاعلانات العشوائيه بلا استراتيجيه بلا هدف واضح. ابري في شهراتي شفنا الامور بطريقه مختلفه، وين التسويق الرقمي على بالنا بلي ماشي مجرد اعلانات، هو بناء علامه وخلق محتوى يجيب نتائج واستراتيجيات تخلي العلامه التجاريه تكبر وتحقق اهدافها. ومن هنا قررنا نبداو نهج جديد في السوق، نهج قائم على الابتكار، النتائج، الشراكه الحقيقيه مع عملائنا. في شهراتي ما بديناش الخدمه بعباره نقدموا خدمات تسويقيه ولا تسويق الكتروني، لا بديناها برؤيه نبدلوا بها مفهوم التسويق في السوق الجزائري. في البدايه لاحظنا حاجه واحده، العلامات التجاريه مشكلتهم ماشي قله التسويق بل سوء الفهم تاع كيفاش التسويق الرقمي يقدر يحول اي مشروع عادي الى براند قوي. وكانوا الناس يحسبوا باللي التسويق هو مجرد اشهارات، منشورات في الفيسبوك او حتى مجرد تعاون مع المؤثرين، لكن الحقيقه التسويق فن واستراتيجيه ماشي مجرد محتوى وسلام. وهنايا ولدت شهراتي ماشي كوكاله خدمات بل كشريك رقمي يفهم السوق، يعرف كيفاش يخلق فرص وكيفاش يحول العلامات التجاريه العاديه الى اسماء معروفه. الحمد لله خططنا كلش، من بناء هويه رقميه الى صناعه محتوى يخلي الناس تهضر عليه، الى استراتيجيات اعلانيه صح كانت مربحه، وحتى التسويق عبر المؤثرين بطريقه مدروسه ماشي عشوائيه. تعلمنا، جربنا، فشلنا ورجعنا اقوى اليوم الحمد لله. ما نقدموش مجرد خدمات، نقدموا حلول رقميه تخلي المشاريع تكبر، تتوسع وتنجح. في الحقيقة أي واحد يطلق مشروع يكون عنده نفس الخوف، كيفاش نوصل للناس الصح، كيفاش نكبر المشروع بلا ما نضيع الوقت والميزانية. اللي يفرق بين مشروع ناجح ومشروع يبقى بلا روح هو الطريقة اللي الناس تتعرف عليها. ماشي سهل تبني ثقة مع جمهورك، ماشي سهل تخليهم يشوفوك كحل حقيقي لمشاكلهم، ماشي سهلة تخرج من مجرد براند إلى الاسم عنده قيمة في السوق. هنا يجي دورنا في شهراتي، ما نجيبوش حلول جاهزة وما نقولوش هذا هو الطريق الوحيد، بالعكس كل مشروع عنده روح وكل جمهور عنده طريقة تفكير خاصة به. نبداو نسمعوا لك، شكون جمهورك، شكون المنافسين تاعك، وشنو هو الهدف اللي حاب توصل له. نديروا استراتيجية مدروسة ماشي مجرد اعلانات، خطة كاملة تخلي الناس تفهمك، تهضر عليك وتوثق فيك. نرافقوك في كل مرحلة. النجاح ماشي مجرد ضربة حظ وخلاص، النجاح هو انك تعرف كيفاش تخلي كل خطوة تخدم لصالحك. النتيجة مشروعك يكبر بطريقة طبيعية، مكانتك في السوق تولي واضحة، ماشي بالصوت العالي لكن بالقيمة الحقيقية اللي تمدها لجمهورك المستهدف. اللي يخدم معنا اول مره دائما يتساءل كيفاش نبدا، واش لازم ندير، واش راح نحتاج، ونجاوبوه بكل بساطه، ما راكش راح تكون وحدك. القصه تبدا بالحوار، ما نقدروش نخدموا معاك بلا ما نعرفوا شكون انت والاهداف تاعك، كيفاش تشوف مشروعك في المستقبل. كل براند عنده روح، عنده طموح، واول خطوه هي اننا نفهموها قبل ما نحركوا اي خطوه. نقعدوا معاك، نسمعوك، ماشي اجتماع كلاسيكي، لا ماشي فورمولار تعمروا، لا نتجلسوا، نحكيو، نفهموا كيفاش بديت، وشنو هي المشاكل اللي راك تواجه فيها، وشنو هما الفرص اللي راك شايفهم. نرسموا طريق مع بعض، بعد ما نفهموا نبداو ونخطوا، ماشي بطريقه عشوائيه وماشي بكلام كبير بلا معنى. كل خطوه تكون محسوبه، كيفاش راح تخرج قدام جمهورك المستهدف، كيفاش راح توصل لهم الرساله الصح، كيفاش تحول افكارك لنتائج ملموسه. نرافقوك في الرحله، ماشي نسلموا لك حمله ونروحوا، لا مع شهراتي النجاح ماشي لحظه، النجاح هو طريق. نكونوا معاك، نراقبوا الارقام، نعدلوا الاستراتيجيه، ونتاكدوا انه مشروعك يمشي في الاتجاه اللي راك حاب. النتيجه كي تشوف الناس تفاعل معك، كي تشوف خدمتك توصل للناس اللي تستحقها، كي تشوف البراند تاعك يكبر قدام عينيك، تعرف انه الاختيار اللي درته كان صح، كان عنده معنى. في النهاية الخدمة اللي نقدموها ماشي غير استراتيجية، حملات ولا أرقام. شهراتي بالنسبة لنا أكثر من وكالة، هي قصة نجاحات، هي علاقات، هي شراكات تبنى مع الوقت. كل مشروع خدمنا عليه، كل براند وقفنا معاه، كل عميل آمن بينا. زاد أكد لنا أنه النجاح ماشي صدفة، النجاح هو التزام، استمرارية وتفكير بعيد المدى. وفي الأخير الحكاية تاع شهراتي ما زالت تكتب وما زال الخير للقدام. كل نهار مع كل عميل جديد، مع كل تحدي نواجهه، وإحنا مستعدين للخطوة الجاية.